بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إزاي نصلح قلب خلاط المطبخ بطريقة سهلة وبسيطة؟ ده يكون موضوع الفيديو اللي احنا هنتكلم فيه النهاردة. أنا عن نفسي يا جماعة، وأكيد في ناس زي كتير، لما كنت ألاقي خلاط المطبخ بينقط مية أو بينزل مية باستمرار مع إن جاف الأكرة كويس، كنت بجيب مفتاح وأفك قلب الخلاط وأشتري قلب جديد وأركبه وتنتهي المشكلة عند هذا الحد. ما كانش عندي فكره ان قلب الخلاط ده بيصلح لغايه ما شفت واحد فني بيفك قلب الخلاط ده ويصلحه. الفكره عجبتني بسرعه، جمعت كل القلوب اللي عندي في البيت القديمه وبدات اصلحها بنفس الطريقه وبدات اركبها اشوف الفكره هتنجح ولا مش تنجح، والحمد لله الفكره نجحت. عشان خاطر كده انا بنشر الفيديو ده عشان الكل يستفاد. لو حابب تتعلم ازاي تفك قلب الخلاط وتصلحه، تابع الفيديو للنهايه. ولو اول مره بتزور قناتي ما تنساش تعمل لايك واشتراك للقناه. طيب يا جماعه، ايه اللي بيبوظ في قلب الخلاط بيخليه يسرب ميه او ينقط ميه؟ الحقيقه التانيه، ازاي افك قلب الخلاط؟ علشان افك قلب الخلاط ابدا امسك قلب الخلاط بهذا الشكل، وابدا امسك المسمار ده اللي بيتربط فيه الاكره وابدا الفه ناحيه اليمين. هتبدا تتفك معايا اول قطعه. كده احنا طلعنا اول قطعه. في هنا تيله ماسكه المسمار ده، هبدا اشيل التيله دي عشان ابدا اطلع القطعه الثانيه. هي دي التيله يا جماعه. هبدا ازج المسمار للداخل عشان ابدا اطلع القطعه الثانيه. كده انتوا زي ما شايفين قلب الخلاط بيتكون من 3 قطع والتيله. طيب يا جماعه، ايه اللي بيبوظ في قلب الخلاط بيخليه يسرب ميه او ينقط ميه؟ طبعا زي ما انتوا شايفين ان قلب الخلاط بيتكون من 3 اجزاء من النحاس، ودول نادرا لما يبوظوا. اللي بيبوظ في قلب الخلاط الجلدايه اللي من الامام والالسهات، دول اللي انا هتدخل وابدا اغيرهم. ادي الجلده اللي من الامام، وادي السيه، في السيه من الداخل، وبرضه في السيه تاني صغير من الداخل. ممكن تلاقي قلوب خلاط فيها 2 ألسية بس. الجلدية اللي من الأمام دياتي ممكن تخف أو تبوظ. أحيانا تلاقي صامولة ربطها من الأمام أو مسمار، هبدأ أفك الصامولة أو المسمار ده. ممكن تلاقي الجلدية دياتي باظت أو اتقطعت أو خفت. في الحالة ديت أنا بجيب جلدية جديدة وأركبها، بتتباع عند أي محل سباكة ال5 بجنيه. ولو عندك قلب خلاط قديم والجلدية فيه سليمة، هبدأ أخلعها وأبدأ أركبها. بعد ما اركبها ابدا اضغط عليها كويس بحيث اضمن انها نزلت في مكانها الصحيح. بعد كده ابدا اجيب الصاموله او المسمار وابدا اضبطها، وبكده تبقى المشكله انتهت. ونفس الوضع بالنسبه للالسيات. لو الالسيه اتقطع او وسع او خف، يبدا قلب خلاط يسرب ميه. في الحاله دياتي انا بشوف اي قلب خلاط عندي قديم وابدا اخلع الالسيه اللي فيه لو كان سليم باي مفك زي كده، وابدا اركبه مكان الالسيه اللي بايظ، وبكده تنتهي المشكله. زي كده. وابدا اركبه. طيب لو مفيش ألسية او مش متوفر ألسية، بابدا اجيب تفلون زي كده وابدا امسك كده والفه، وممكن لو الألسية رج او خف ممكن الف حته تفلون وابدا اركب الألسية القديم عليه. ده برضه حل. نفس النظام بالنسبه للتيله. لو التيله دي مكسوره، هبدا اخلع تيله من اي قلب خلاط عندي قديم وابدا اركبها مكان التيله المكسوره. كده يبقى انا عرفت ان اعطال قلب الخلاط اللي حصل فيه الكاوتشه اللي من الامام والالسهات والتيله اللي ماسكه المسمار، دول بيخلوا قلب الخلاط يسرب ميه او الحنفيه تنقط. هبدا اقفل قلب الخلاط بعد ما غيرت الكاوتشه او الالسيه. اول قطعه اركبها هبدا اركب المسمار. هبدا اجيب المسمار وابدا اركبه زي كده، وابدا اجيب اول قطعه انا خلعتها وابدا اركبها. طبعا انا ساحت في مفكات القلب الخلاط لفيت ناحيه اليمين، هبدا الفها ناحيه الشمال عشان خاطر ابدا اربط، وابدا اركب التيله. وبعد كده نبدا نركب قلب الخلاط. كده يا شباب احنا شرحنا بالتفصيل من البدايه ازاي نفك قلب الخلاط وازاي نغير الكاوتشه وازاي نغير الالسيهات
وازاي نغير التيلة ونصلح قلب الخلاط بدل ما نرميه او نشتري واحد جديد. لو حسيت انك اتعلمت او استفدت حاجة ما تبخلش بعمل لايك واشتراك القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.